أنت أهل الثناء والمجد فمن بجميل من الثناء المواتي. يا محب الثناء والمدح إني من حياء خواطري في شتاتي. حمدنا وثناؤنا ليس إلا هبة منك يا عظيم الهبات. لو نظمنا قلائدا من جمال ومعاني خلابة بالمئات، لو برينا الأشجار أقلام شكر بمداد من دجلة والفرات، أو نقشنا ثناءنا من دمانا وبذلنا أرواحنا الغاليات، أو قطعنا مفاوزا من لهيب ومشينا بأرجل حافيات، أو بكينا دما وفاضت عيون بلهيب المدامع الحارقات، أو وصلنا نهارنا بدجانا في صلاة وألسن ذاكرات، ما أبنا عن همسة من معاني في حنايا نفوسنا ماكنات. أي شيء أبقى وأرقى وأنقى من حروف بمدحكم مطرعات. فالق الحب والنوى جل شانا لم يزل مرغما أنوف الطغاة. الولي المتين ما خاب ظن لنفوس في فضله طامعات. الحمد لك والشكر لك والملك لك لا ند لك من عالم الذر الخفي إلى الفلك. ما طار أو ما عام فيه أو سلك، ما كان من إنس وجن أو ملك، إلا وقد شهدوا بأن الملك لك. بذكر